في اسانسير اهي، شقه للبيع، الشقه الثانيه للبيع، حوالي 3 4 شقق بس اللي فاضلين في المجمع كله. الصاله وشايفين محطة المترو هناك اهي، دي محطة المترو، وهنا البحر، بحر الخليج، وهنا اللي انتوا شايفينه ده اللي هو سوق التلات. بسم الله ما شاء الله، فيه الخضروات والفواكه الطازجة وكل شيء هنا، كل يعني سوق الخضروات. وهنا المسجد، شايفين البحر، بسم الله ما شاء الله. المطبخ، منظر المسجد الجميل، البلكونة، بلكونة كبيرة كويسة. شايفين كده وانتوا كده قاعدين، المنظر ده كده وانتوا قاعدين روعة جدا، منظر البحر مع الأشجار. وشايفين الشارع، شايفين قدام العمارة أخضار وكده، تبقى شجر كبير هنا ما شاء الله ونظافة. والمترو هو بيعدي كده قدامكم. والمطبخ كبير ما شاء الله. الحمام، بعد كده في غرفتين. الغرفة الأولى هتلاقوها كبيرة، بصوا كده كبيرة بسم الله ما شاء الله. الغرفة الثانية غرفة الأطفال، وكبيرة هي كمان. شايفين الشجر، شايفين دي محطة المترو يا جماعة، هناك محطة المترو من هناك. السلام عليكم يا جماعة. بالنسبة للشقة ديت 100 متر، في أسانسير طبعا، قدام البحر الخليج، قدامكم هنا على اليمين وعلى الشمال في مستشفيات بتاعت الحكومة. تاني حاجة الجامعات للطلاب، لو انتوا عندكم أولاد بيدرسوا في الجامعة، الجامعة هناك اهي. كمان بالنسبة لسعرها 830,000 ليرة، غرفتين وصالة، مفيش إلا 3 4 شقق بس، في الخامس السادس السابع، السعر 830,000 ليرة. ولما هتيجوا إن شاء الله هتقعدوا مع المالك مباشرة، أنا والشريك التركي، إحنا علينا اللي هنكون معاكم وهنترجم لكم كل حاجة إن شاء الله، وهنكون طبعا في صفكم. تاني حاجة، إيه مميزات المكان ده؟ 5 دقايق للفاتح، إحنا على أول السلطان أيوب، بين السلطان والأيوب والفاتح بتخشوا السلطان أيوب بالظبط إيه؟ حوالي 5 دقايق هتلاقوا ما شاء الله العمارة. تاني حاجة إنكم هوا على طول، هوا البحر، بسم الله ما شاء الله. تالت حاجة انتوا تصحوا الصبح كده هتنزلوا تتمشوا مشي رياضة على البحر على طول. ما أجمل الرياضة دي تجعل صحة الإنسان كويسة جدا جدا. بشكل بالشيء مرمى. فهذه هي كل المعلومات يا جماعة. المترو قبل، والمترو قدامكم هنا على طول، أنا شايفه بعينيا مكان المترو. بحبكم جدا ونشوفكم قريب في تركيا إن شاء الله. علي جمال، اسطنبول، تركيا. مع السلامة. شايفين يا جماعة؟ البناء هو ما شاء الله. وفي على فكرة ده ككل البيع دلوقتي.
شايفين المدخل. ويا جماعه فيه 3 دكاكين ما شاء الله للبيع. بوني قدر لطفا، بو دكان قدر دوكزوز 600. الدكان ده يا جماعه ثمنه 980,000 ليره. 980,000 ليره. طبعا في ايه الباب اللي جوه بتاعه 980,000 ليره. شوفوا على الشارع بسم الله ما شاء الله. بكيا سلام شيء سر جام بو دكان قدر لطفا. والدكان ده برضو، الدكان ده كمان بين اكيوز اللي 1,200,000 1,250,000 ليره. اما الدكان الكبير ده يا جماعه 1,750,000. بسم الله ما شاء الله. انتوا كده كده لما هتيجوا هنبص عليهم مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. أحب أقدم شكر الجزيل للأستاذ علي والأستاذ ظافر زميل التركي اللي ساعدونا في أن نشتري شقة في اسطنبول خلال مدة قياسية. خلال يومين فقط تمكنا من الحصول على الطابو. كانوا مثالا للإخلاص والتفاني في العمل، ونقدم لهم الشكر الجزيل مرة أخرى. وأحب أشوفكم هذا الطابو اللي حصلت عليه خلال يومين. نتمنى لهم التوفيق في عملهم. ألف شكر. مع خالد الصاعبي من المدينة المنورة. علي جمال الحقيقة يعني جميل جدا، وجدت من الثقة، لا يبحث عن المادة، يبحث عن أهم شيء يعني يوصل الناس. يعني رجل يعني مهما تكلمنا فيه رجل جميل، رجل يعني تهمه مصلحة الشخص اللي يجي قبل لا تهمه مصلحته هو في ما يبحث عنه. والله يوفقه الحقيقة، وأنا أنصح التعامل معه جدا. علي راقي وإنسان يخاف الله ويبحث عن الأجود. يعني الحقيقة رحنا معاه لزراعة الشعر كمان. الحقيقة يعني أنا أنصح بالتعامل معه لأنه يبحث عن الجودة، والدرجة الثانية يبحث عن السعر، وهو له وضع يعني خاص هنا، وأسأل الله أن يبارك فيه. وأنصح بالتعامل معه جدا يعني الحقيقة، ويعني حتى لو في الفرن برضه أسعاره جيدة. والله يوفقك. بسم الله الرحمن الرحيم. كنا مقررين أنا وزوجتي نشتري شقة في اسطنبول. بعد البحث حصلنا على شقة في اسطنبول والحمد لله والشكر بجهود أستاذ علي وشريكه المحترم. وطلعنا البارحة على الطابو. خلال 3 ساعات صار الطابو باسم زوجتي أو باسم العائلة الكريمة، والحمد لله والشكر مع متابعة أستاذ علي ما قصر ويانا، وجهوده كلش طيبة وحلوة وشريك المحترم. وأنصح أي شخص يريد يشتري شقة في اسطنبول يتعامل مع أستاذ علي وشريك المحترم، يعني يشتغلون بجهود وطيبين وبنية صافية ومحترمين، والحمد لله والشكر، وأشكرهم جزيلا. ألف مبروك، ألف مبروك على الطابو. الله يبارك فيك يا أخوي علي، أنا شاكر ومقدم لك. والله أنا مبسوط إني شفت الطابو باسمي. يعني كلمة شكرا لا تفي حقك يا أخوي علي. أعطيتك وكالة وحطيتوا الطابو باسمي وأنا مش موجود عندكم. والله ما شفت يا أخ علي إلا الصدق والأمانة، يعلم الله. ولن يعني يقف الموضوع عند هذا الحد. يعني أنا ضروري جميع أقاربي وأصحابي أعطيهم خبر عنك، يعني يشتروا وهم مرتاحين. صدق وأمانة وإخلاص ما شفتها بأي شخص ثاني. ألف شكر يا أخوي علي، شكرا جزيلا. احنا نشكرهم كثير، وقدرنا أن نطوب البيت بنفس اليوم. يعني شيء جميل جدا الحقيقة. ومثل ما تعرفون انتم يعني نحن غرباء في هذا البلد، والجماعة وقفونا نصيحة، ما حسينا بغربة، ما حسينا بشيء. حسينا انه اولادنا معنا في الشراء من البداية الى النهاية.
وهاي شقتنا الجديدة اللي اشتريناها من خلال الأستاذ علي وشركة تركي، مشكورين كل الشكر. والمنظر العام يكشف كل اسطنبول، كل اسطنبول من كل جهاتها. ألف شكر لك أستاذ علي، وألف شكر لشركة التركي ولمساعدتكم لنا. تحياتنا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم أبو فهد. الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى وتعاون أخ علي جمال اشترينا شقة في سلطان أيوب، والحمد لله كان سعر مناسب من أفضل الأسعار. والأخ علي ما شاء الله عليه يعني بأمانته وصدقه في الأمانة صراحة. الحمد لله اللي شفناه اللي لمسناه منه كل خير صراحة. أفضل من الناس. أنا أنصحكم صراحة بالتعامل معه وعلى مسؤوليتي أنا إن شاء الله. بالتوفيق إن شاء الله لكل المتابعين، وأتمنى لكم كل الخير. وألف شكر للأخ علي صراحة وشريكه اللي تعاونوا معنا صراحة، وكانوا قمة التعاون وقمة الأمانة والصدق في التعاون. يعطيكم ألف عافية إن شاء الله. شكرا. السلام عليكم. الحمد لله والشكر استلمنا الطابو من دائرة الطابو. نشكر أستاذ علي جمال اللي قال لنا شقة بسعر مناسب جدا وما خلانا لحد ما استلمناه، وننصح الناس كلهم أن يتعاملوا وياه لأنه إنسان صادق وأمين. وشكرا جزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أخوكم العربي من العراق الشقيق. جيت تركيا ما أعرف كل شيء وما أندل كل شيء، من واحد لواحد أبو تاكسيات، واحد يوديني على واحد وواحد يوديني على فلان فندق، وانشلع قلبي لحد ما اتصلت بعلي جمال أخونا المصري. جانا قبل الطيران من الصبح وجاب لنا فندق بسعر كويس مناسب وخلف الله عليه، وما قصر ويانا وشال وياي الجنة طاني وعائلتي 4 نفرات. زين لما علي جمال انا كان تهت بتركيا، المنقذ الوحيد لاخواننا العرب في تركيا علي جمال، واللي ما رديتوه اتصاله موجود وفيسه موجود وانترنته موجود. اخونا العزيز علي جمال الله يحفظه ويخليه لكل عربي يجي تركيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحب أتكلم عن تجربتي الشخصية مع أستاذ علي جمال في شراء عقار في تركيا. وأستاذ علي جمال قدر يلقى لي عقار جدا بسعر جدا رخيص ومميز، الموقع المميز اللي كان في ينيكابي على البحر مباشرة، وشقة جدا نظيفة والحمد لله وشكر الطابو سليم، وقدرنا نكمل المعاملة وما تركني إلى أن انتهى الطابو. وأحب أنه أنصح كل الناس العرب اللي يحبون يشترون عقار في تركيا طابو نظيف واستلام نظيف ومعاملة نظيفة يتواصلون مع الأستاذ علي جمال. وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا راح أحكي تجربتي الشخصية مع الأستاذ علي جمال من حيث إيجار العقار. كنت في بغداد، كانت عندي مشكلة أنا وأسرتي في كيفية إيجاد سكن، وهاي مشكلة عويصة عند كل سائح يحب يجي إلى تركيا وتحديدا إلى اسطنبول. تعاملت مع كثير من أهل العقارات. اللي أريد اللي يميز علي جمال برأيي الشخصي الفيديوهات الدزاها والصور هي نفسها من جهة لقيتها على أرض الواقع. هاي مسألة. المسألة المهمة الأخرى، الشخص لقيته الساعة 8 الصبح من اجيت من المطار، انطاني موعد 8 الصبح ولقيته 8 الصبح، وهذا يعني ميزة تحسب له لأنه دقة بالمواعيد. لقيته منتظرني الرجل. والمسألة الثالثة والمهمة 3 خطوط تحت المهمة، بأنه السعر مناسب. أوجد لي الشقة لمدة 2 شهر تقريبا، وأكو خدمات ما بعد الإيجار والشقق اللي هو يسأل بين فترة وأخرى عليك شنو الحاجات اللي تحتاج، شنو المشاكل اللي سكنك مريح لا ما مريح. يحاول يتواصل ويا أبو الملك باعتباره هو يحكي لغة تركية ولغة إنجليزية واللغة العربية. أنصح بكل من يشاهدني بأنه يتعامل مع الأستاذ علي جمال لأنه إنسان محترم وصاحب موقف وجاد في عمله ومناسب بالأسعار. تحياتي لكل المتابعين. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم علاء السلموني. أنا أول مرة لي هنا في اسطنبول مع الأخ علي جمال اسطنبول هنا.
بتكلم عن تجربتي الشخصية معاه، ما شاء الله ومعاملته بسم الله ما شاء الله عليه، يعني أخ عزيز برغم من أول مرة أتعرف عليه، بس فعلا والله الواحد حس كأنه بيتعامل مع أخ ليه. وكان لي الفضل بعد ربنا في إنه ساعدنا في موضوع الإقامة، دلني على مكتب كويس بأسعار مناسبة جدا، ودلني على مكان زراعة الشعر. تاني يوم ما وصلت مباشرة كنت خلصت العملية. وصلت هنا يوم الخميس الموافق 12 وعملت العملية يوم 13، والحمد لله الأثر باين، وأثر إن شاء الله دايما معانا في كل حاجة، وجزا الله كل خير والله على عمله. السلام عليكم. أنا الأخ مهند من بغداد. أنا جيت اسطنبول قبل عدة أيام، وكان في استقبالي الأخ علي جمال، وكان استقباله أكثر من رائع. أنا زرت اسطنبول أكثر من مرة، لكن هذه المرة كانت الأفضل بسبب إنه الأخ علي جمال وفر لي شقة سوبر ديلوكس بسعر أكثر من مناسب، أفضل منطقة مناسبة. بصراحة أنا يعني حسيت بالارتياح كثير مع الأخ علي جمال، هو صار صديقي يعني. أنا أنصح كل الأشخاص اللي يحبون يجون إلى تركيا في الشراء أو البيع أو الإيجار مع الأخ علي جمال. للجميع الراغبين في الاستثمار وكذلك السياحة في اسطنبول، فقط الاتصال بالأخ علي جمال المتواجد هنا في خدمة المواطنين كافة من بيع وشراء وسياحة وإيجار وسياحة في اسطنبول. هذا الرجل لديه من الأمانة والإخلاص والوفاء الكثير لما لمسته خلال هذه 25 يوم الموجود أنا فيها في اسطنبول، من خلال أنا تعاملي معه بإيجار إحدى الشقق الجميلة جدا وفي قرب في منطقة السلطان أحمد والقرب من الجامع الأزرق، وكذلك من التعامل الصريح والمميز ما بينه وبين الآخرين وما بينه وبيني أنا شخصيا، وكذلك لديه صراحة كبيرة جدا في التعامل. حتى وأنا كنت في بريطانيا عندما أرسل لي فيديو للشقة، نفس الشقة التي أرسلها لي هي نفس التي أسكن بها حاليا. نصيحتي للجميع لمن لديه نية الاستثمار وكذلك البيع والشراء وحتى الإيجار، الاتصال بالأخ علي جمال في اسطنبول. علي جمال، اسطنبول، تركيا. مع السلامة. Selamun Aleyküm. Nasılsın? Hoş geldin. Hoş bulduk. Sen nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldin, buyur. Kapıyı kapatıyorum. Evet, lütfen. السلام عليكم. أولا أقول الحمد لله رب العالمين، ربنا وفقني دلوقتي وفتحنا شركة كويسة جدا ومع الشريك التركي اللي هو نفس تفكيري نفس دماغي بالظبط. شوفوا يا جماعة دلوقتي احنا بنشتغل ازاي في العقارات. اول حاجة رقم واحد بنشوف الشقة او العقار لو سعره كويس ولقطة نتوكل على الله، بعد كده بنروح نشوفه. ايه النقطة التانية؟ مكانه، هل مكان امين، مكان يصلح لعيلة، مكان جنب المترو والمواصلات. دي تاني نقطة. تالت نقطة الطابو. يعني ايه الطابو؟ اللي هو سند الملكية. بنشوف الطابو، ايوه بنشوف الطابو صحيح او مش صحيح لانها امانه. مين حلقه الوصل؟ مين حلقه الوصل بينكم وبين المالك؟ احنا. فدي امانه كبيره جدا. احنا بنشوف الطابو سليم وكل حاجه جميل جدا، والمالك سليم وكل حاجه كويس جدا. فبعد كده بنقول للمالك شوف عايزين نوصل لك حاجه واحده مهمه جدا، بما اننا الحمد لله احنا خبره في العقارات. المشتريين الوقت بيعملوا ايه؟ بيشوفوا الاسعار. فانت لو جبت لنا السعر النهائي وسعرك يكون احسن من الشقق اللي حواليك، شقتك هتتباع بسرعه. فبناء عليه بيدينا سعر نهائي، وبعد كده السعر بنحطه على الفيديو. ده اللي انا بصمم فيها. اي فيديو بعمله بحطه على الفيديو عشان تشوفوه مباشره، وبعد ما تيجوا ان شاء الله بتقعدوا مع الملك مباشره منكم ليه. كويس؟ بناخد النسبه المعروف عليها هنا في تركيا العادلة. كويس؟ دي حاجة. تاني حاجة عايز اقول لكم على حاجة مهمة جدا، انكم ما تقلقوش علشان ان شاء الله
هنكون معاكم لغاية ما تستلموا طابو الشقة باسمكم، لغاية ما تستلموا سند الملكية، يعني طابو الشقة باسمكم إن شاء الله، وإحنا هنكون في ظهركم وهنكون في كتفكم إن شاء الله، واطمنوا. أتمنى إن شاء الله أشوفكم قريب في تركيا. شكرا وبحبكم جدا. علي جمال، اسطنبول، تركيا. مع السلامة.